مرحبا من جديد. بالحلقة الماضية أنا هيك ماشي صح؟ رجعت على نفس المكان اللي كنت فيه. بالحلقة الماضية كنا بالمكان هذا و ايش هذا؟ ايش صار؟ دعسنا على اشي، حاطين فخاخ هون. بالحلقة الماضية كنا اجينا على المكان هذا. wow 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 wow. لحظة، أنا راح انزل، راح انزل على اجري. هون في افخاخ يا معلم. حصاني بعده منيح. فكنا بالحلقة الماضية اجينا على المكان هذا هون وحصلنا على هون يمكن في بعض الأشرار. واو يا معلم، حرقناه. قوية الصرخة هاي، صرخة النار قوية جدا. طلع مطار بصرخة واحدة بعتناه على آخر الغرفة. قوية الصرخة، قوية جدا. هذا bandit. فكنا هون بالمكان هذا. فيش عندكم صناديق، كنوز؟ هذا ثقيل على الفاضي. جبنا خنجر، قالوا لي بدهم اياه الخنجر هذا. ايوه، Riverwood. ليك بالله منظر. I've never seen anything quite like that. اها، wow. ها شو بتعمل؟ activate، بس ما صار اشي. wow، منظر رائع. تمام، هون في عندي اشي تحت، بس ما بد في صندوق هون. فيني افتحه هذا؟ هذا ثقيل على الفاضي كمان، كله heavy armor، ما راح اخذه. طيب Riverwood وين صارت؟ طلع وين؟ فيني انزل عليها من هون؟ الساعة 6. ما راح هلا افوت استكشف هذا المكان. بدي انزل نزول على Riverwood من هون. ليليا فيك تنزلي معي انت؟ ليليا علقت بأرضها، ما فيهاش تلحقني هون. على الأرجح بتلاقيني ب Riverwood، بس أنزل على Riverwood بتلاقيني هناك. الشمس عم بتغيب. فهذا الخنجر اللي انا اخذته على الارجح بدي استعمله لحتى اني اروح على الشجرة اللي بدهم يستخرجوا منها العصارة، والعصارة هاي ال sap اللي بدهم يجيبوها هي اللي راح تنعش الشجرة الكبيرة الموجودة ب Whiterun. طبعا ليديا مستحيل تلحقني بهيك مكان. وهلا ما دام دلفين تركت ال Riverwood ما عاد فيك تستأجر غرفة ب Riverwood، هاي المشكلة. هون العاصفة انتهت. طبعا إذا رح أنط لهون، أوه أنا علقت حالي يا معلم، علقت حالي. سامع الصوت؟ فيني انزل من هون. طبعا انا هيك خربت اللعب الواقعي تماما، لانه ما في حدا بيجي بيلعب بالطريقة هاي. okay اهلا. هذا الطير في عنده فوق عش، هاي الطيور اللي انت عم بتشوفها بيكون في عندها اعشاش فوق، بس هلا ما راح اروح ادور على العش هذا، ما بعرف شو ممكن تلاقي فيه العش تبعه، بيض او ريش او اشي من النوع. ليديا وينك؟ الحصان تبعه وينه؟ اذا بحال بندهله بيجي. تعال نجرب. وين ال fire؟ ممتازة هذا ال fire breath، شو اسمه؟ fire breath. نعم. حصانة وينك؟ عاوز اوصل على Riverwood، على Whiterun. حصاني ضاع. تعال ندهله مرة ثانية. لم يعد له أثر. ما بعرف وين موجود. وصلوا، وصلوا الشباب، وصلوا الشباب. اهلا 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 اهلا. وليديا معه كمان. يلا ماشي. وليديا بتنده للحصان تبعها. حلو. طيب لكن هلا رايح على Whiterun. الهدف اني اعطي هذا الخنجر لدانيكا، وهي رح تقول لي شو راح اعمل فيه للخنجر. يا اما هي حتستعمله لحتى تروح تجيب العصارة هاي، او تبعتني انا على مكان لحتى استخرج العصارة اللي هي عاوزيتها. وبعدين من Whiterun نروح بنشوف قصة التنين اللي عاوزين نقتله. الخيول ب Skyrim ما عندها مشكلة، يعني كأنها ماعز بري تطلع على كل الجبال. في mod يمكن إذا بحال نزلته فيني اشوف حالي من ال first person view وانا راكب على الحصان، لانه هيك ما فيك الا تشوف حالك من برا. هدول الجماعة الخيم تبعتهم وينهم؟ الرحالة، البدو الرحالة. انطلق. راح نرتاح هون ب Whiterun. بس خلص انزل، خلي الحصان يتدفى، بنروح نشوف دانيكا، نقول لها انه نقول لها جبنا الخنجر تبعك، نشوف شو عاوزة تعمل فيه. Battleborn? Damn those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them. Battleborn. Battleborn مع ال Empire. ال Greymanes يمكن مع ال Storm. أنا هاي مش كانت بدها مني إشي. Once I've made enough money trading with the Khajiit caravans, I'm going to buy the bannered mare from Hulda. Farewell. مش متذكر إذا بحال ساعدتها وجبت لها كان بدها شيء هي هاي. لوسيا، الو، وين دانيكا؟ بدنا Staying safe, I hope. نعم، هذا هو. عن جد برا الجو مزعج. دانيكا، الو. Thank you. The pain is already easing. Oh. So, have you gotten Nettlebane back from those filthy hagravens yet? نعم، هيا لقيت لك اياه. Oh, well, I honestly didn't expect you to come back. Of course, I'm glad you did. Now, I don't really want to touch that thing, though. Do you think you could handle the next steps? في next step شو بعد بدك؟ Eldergleam Sanctuary Grove is to the east of here. You can use Nettlebane to retrieve some of its sap. My body burns. Was I correct in hearing that you were traveling to the Grove of the Eldergleam? Eldergleam. لكان ال Eldergleam هي شجرة اسمها ال Eldergleam، موجودة إلى مكان ما من الشرق. وين إلى الشرق؟ وين بالضبط؟ هياها، أيوة، Eldergleam Sanctuary. هذا كهف فيه أقدم شجرة بتمريال كلياتها. بدنا نروح لحتى نستخرج العصارة من الشجرة هاي. وحلو إنه شجرة على طريقنا، يعني على كن، على إيش؟ Kyn's Grove، ما بعرف شو اسمها. فبنروح بنمرق عليها، نستخرج هالعصارة هاي ونكفي طريقنا، بنلحق دلفين على المكان اللي بدنا نروح عليه. لكن أول شيء عاوز إني أرتاح. يا ويلي، العالم هون عم بتعذبوا قاعدين. أول شيء عاوز أرتاح، وراح نحيي إن شاء الله هالشجرة هاي ونرجع لها رونقها. أنت وين؟ ما عندك بيو أم؟ You're the best. Can you be my father? أهلا وسهلا. أنا أكون أبوك؟ Until next time. تعال تعال. Mister, could you spare a coin? كمان خذي. Oh, thank you. Divines, bless your kind heart. شو قصتك أنت؟ تعال نشوف. ليه عم تشحتي هون؟ It's what Brennan said I should do. He's the only one that's been nice to me since Mama. Since she died. My aunt and uncle took over our farm and threw me out. Said I wasn't good for anything. I wound up here, but I don't know what to do. I miss her so much. هاي أبوها وأمها ماتوا، عمها وعمتها أخذوها، بس بعدين قاموا طردوها من البيت، تركوها تشحت بالشوارع. أنا فيني أتبناك إذا عاوزة. Really? نعم. Do you have a place I could live? للأسف ما عنديش. Oh well. Thanks anyway, I suppose. أنا معاي فيني أشتري بيت بوايترن. عاوز أتبناها للبنت هاي بصراحة. انطريني هون، راح أروح أشتري بيت عشانك وأرجع. تعال ليديا، تعي. Gotta keep my eyes open. تعي. Damn dragons could swoop down at any time. بدي أروح أشتري بيت. هذا مزعج اللي بيقعد يحكي. راح أبلش هلا ألعب ال mod تبع Hearthfire اللي ولا مرة لعبه، فراح أشتري بيت. تعال نشوف. قالوا لي إنه أنا فيني هون أجي أشتري بيت بوايترن، فعاوز أشتري هالبيت هذا. ليديا لو تغير ثيابك، لو فيك تغير ثيابك. أنا بصراحة فيني أغير لها ثيابها لليديا بصراحة. راح أبقى أشتري لك شيء عشان تطلع يعني. تعي تعال نشوف، نحكي مع هذا الزلمة هون. فيني أتعشى هون عندكم يا جماعة؟ وين اللي بده يبيعني بيت؟ مرحبا. You are a welcome guest, but you must still respect the rules of the Jarl's household. طيب ولا يهمك، بنحترم المكان هذا. بس أنا عم بدور على أفانيتشي. I've got my eyes on you. ليش got my eyes on me؟ وينه أفانيتشي؟ قال لي إذا عاوز تشتري بيت. مرحبا يا معلم. أفانيتشي مش هون. فعاوز أجرب أنا Hearthfire، أشتري بيت وأتبنى هالبنت هاي، أشوف شو ممكن أعمل. أنت أفانيتشي، أهلا. هلا في ب Skyrim في خدعة، فيك إنك تشتري البيت ببلاش، بس أنا يعني مش عاوز إني ألعب بشكل غير نزيه، عاوز إني أكون يعني شريف بهاللعبة هاي. فيني إني أعمل خدعة وأخبي الفلوس قبل ما هو يعطيني مفتاح البيت. تعال هون. I serve Jarl Balgruuf as steward. عاوز أشتري البيت بالمدينة هاي. ففي خدعة، أول ما تيجي تختار الخيار هذا بتروح على أول صندوق جنبك تفتحه، بدك بتطلع من الحوار وتفوت على الصندوق وتحط كل فلوسك فيه. فالظاهر في ثغرة باللعبة بيعطيك البيت بس ما بياخدش منك ولا درهم. بس أنا مش راح أعمل هالخدعة هاي، راح ألعب بشكل نزيه. Splendid. نعم. There's a house available right now. نعم. هاي هون بتقول له I will take it وبتطلع من الحوار دغري، بتفوت على الصندوق بتحط فلوسك. بس أنا راح أقول له I will take it. Wonderful. Here's the key to your new home. أها. فلما بيعطيك المفتاح، وهون جبنا achievement يا معلم، صرنا مواطنين. تمام. هلا فيك تعمل له decoration، بس انا هلا مش راح اعمل له decoration. I'll be glad to help you. There are many ways to improve your home, provided you have the coin. اها. And of course, don't forget to consult your home decorating guide for descriptions of the decorations you can buy. وينه Now, هذا؟ what would you like to purchase? فيني اني اشتري مختبر كيمياء، اضبط غرفة النوم. ايش هاي؟ Loft decorations، dining room. ايوه، children bedroom. اول شيء عاوز البيت اشوفه بدون اي تجهيزات. Enjoy your visit to Dragon's Reach. شكرا. اعطاني مفتاح البيت. مش المفروض المفتاح يكون. قال لي here is the key، بس المفاتيح هي المفاتيح هون. Shroud Hearth Barrow مع بيت فندال مع المفتاح تبعه. Breezehome، هذا هو مفتاح البيت تبعي، اسمه ال Breezehome. وينك ليديا؟ تعال ليديا، شرينا بيت، ألف مبروك. شرينا بيت وراح نروح نتبنى أخيرا الطفلة لوسيا هاي اللي يعني قلبي رق عليها. طبعا البيت فقير وما فيه اشي على الأرجح، بس نقول انه يعني شرينا بيت ب Whiterun وصرنا مواطنين. الدنيا عتمت. فوق حاطين نار، وهي كيف بولعوها النار فوق؟ إذا واحد بده يولعها ولا بده بتضلها يعني مولعة 24 ساعة. لوسيا، وين راحت لوسيا هلا؟ لوسيا أين أنت؟ وين هاي بتروح هلا؟ حرام بتكون دايرة هيك على حل شعرها، ما عندهاش محل تنام فيه حرام. وين فيني الاقيها؟ ما عندي اي فكرة وين معقول تكون موجودة. وينك يا لوسيا؟ قد ايه الساعة هي هلا؟ 8 9 إلا 10. هل بتروح بتنام بشي مكان؟ يمكن بتفوت لهون على المقهى هذا، تعال نشوف. تعال نشوف حال بتفوت لهون، بتيجي هون. حدا شاف لوسيا يا جماعة؟ هياها. تعال لوسيا تعي، شو عم تعملي هون لحالك؟ Security in Whiterun is terrible. Shameful is what. لوسيا. I'm so hungry. تعالي، أنا فيني أتبناكي. Really? نعم. Do you have a place I could live? شريته عشان خاطر عيونك. أوه أنا عندي بيت بس ما في غرفة لإلك. Oh well. Thanks anyway, I suppose. Oh my god. بدي أروح أشتري غرفة لإلها. تمام. طيب. خليك هون بس. بدي أروح أشوف أول شي البيت كيف شكله بدون الغرفة. أتفرج عليه، أفوت عليه أول. هذا هو اسمه ال Breezehome. هذا هو بيتنا. يلا requires key، معاي ال key تبعه. ايوه هذا هو البيت، بس طبعا بيت فقير يا ليديا. شو رأيك بهالبيت هذا؟ وين بدها تنام البنت إذا بحال شرينا لها البيت، بنيناها؟ تعال نشوف ايش في فوق. هذا هون تخت، يعني حتى إذا ما في غرفة يعني لازم إنه أشتري لها الغرفة هاي. طلع كمان بيت فيه شقوق بالسقف، بس إنه يعني الواحد بيقول بيت بيستره. طيب لسه بعده بيت فقير، فلازم اروح اشتري لها غرفة. نطلع على القصر مرة ثانية. I work with my mother to sell fruits and vegetables. It's fun most days, but hard work. وين أمك؟ هاي أمها اللي بتبيع خضرة. هذا بعده هون واقف؟ ولا راح نام؟ راح نام أخيرا، ارتحنا منه. من الصبح لليل بيقعد يحكي. يلا بتعمل رياضة. إذا كان بدنا نشتري غرفة للأطفال 250 درهم، وبعد ال 250 درهم يمكن فيني أتبناها للبنت. يا معلم. I serve Jarl Balgruuf as the Jarl is, as you can imagine. I'll be glad to help you. And of course, don't forget to now, what would you like to purchase? خلصنا. عاوزين غرفة الأطفال. هاي 250. Very well. I'll make the arrangements. The next time you visit your house, your new furnishings will be in place. طيب. Is there anything else you'd like to purchase? شو كمان؟ لو يفرجيني قد ايه معي فلوس أنا هون. Kitchen. Kitchen يمكن بحطوا لك بنص الأرض هاي النار والطنجرة. Replace my child's room with an alchemy lab. اها okay، فيك انك تبدلها بال alchemy lab. لا خليها children room احلى. Kitchen, living room furnishing, dining room. هاي شو هاي؟ طيب عارف شو؟ نظبط المطبخ. Very well. I'll make the arrangements. The next time you visit your house, your new furnishings will be in place. Is there anything else you'd like to purchase? نعم. بالإضافة للمطبخ و dining room كمان. Very well. Is there anything else you'd like to purchase? Dining room نقعد نتعشى ناكل عليها. Living room furnishing. لا خلاص بيأدي هالقد. Enjoy your visit to Dragon's Reach. 3000. تعال ليديا. ليديا لو بس تغير التوب تبعها. ما في طريقة انك بعدين هذا الطفل Another wanderer here. Be careful. صيح عني. هذا بس بيقعد يتفلسف علي. يا ترى هلا بيسمحوا لي اني اتبناها للبنت؟ وبعد ما شرينا البيت وتبنينا هالطفلة هاي، ممكن اني اتجوز ليديا كمان، مش غلط. بس الزواج بسكايريم له قصة تانية. بعدين بنحكي عن الزواج بسكايريم. لازم الاقي قلادة، في قلادة خاصة بدي يكون معي اياها. لوسيا قاعدة مع السكرانين هون، تعي. Mister, could you spare a coin? عندي إلك أحسن من coin، أنا فيني أتبناكي. Really? نعم. Do you have a place I could live? Yes، عندي بيت إلك بوايترن. Oh, wow. نعم. Are you sure? You really wouldn't mind? I am very sure, my daughter. نعم. Yay! Yay! Thanks, Mr. Papa. I promise I'll be the best daughter ever. Yes, proud parents achievement. Welcome. تعال تعال، وين رحتي؟ Security in Whiterun is terrible. Shameful is what it is. بعد ما بلشناش. Can't wait. ومستعجل على البيت. يلا يلا okay. اطلع. I can't wait بتقول لك. مستعجل على البيت. Proud parents. وينك؟ جيل آخر زمن، وين راحت؟ سبقتني على البيت؟ تعال نشوف شو عم تعمل. على السريع راحت على البيت. لوسيا، اوه ركبوا لي مطبخ. تمام. وركبوا لي طاولة أكل. وهاي هون ايش هاي؟ It's everything I could have hoped for. ياي. I have a family again. نعم. I can't thank you enough. يا أهلا وسهلا. My daughter. هاي غرفتك. هاي شو هاي؟ شو عندك هون؟ ما عندك لعاب؟ ما عندك اشي؟ هذا ايش فيه؟ ما عندهاش لعاب، لسه بعدها البنت فقيرة. هلا هون وينك؟ وين راحت؟ ليش طلعت لفوق؟ شو هذا؟ شو عم تعملي هذه؟ بابا. نعم. Let's play a game. Time for bed. I got something for you. What is it? What is it? عندي إلك اشي. شو بدي اعطيها؟ ها خنجر. No. ما راح اعطي بنتي خنجر. Oh, stop teasing me. ما عندي اشي، ان شاء الله بشتري لك شيء. بس That هلا big tree in the park looks so sad. I feel sorry for it. مين ايش؟ شو هو اللي look sad؟ ما انتبهتش. Time for bed لوسيا. Yes, Pa. نعم. لازم تنامي بكير وتفيقي بكير. يلا. على التخت. ليك زحيلة البنت. تعي. ليش مش نازلة؟ هياها. ها؟ يلا ريتا، لوسيا، good night. هاي هي. لكان صار في عنا بيت، صار في عنا بنت مثل ما شايفين، اتبنينا هالطفلة هاي. نقول لها good night، سكر عليها الباب، وعندها أكل وشرب، وفيها تقعد تطبخ توم وسمك وشو ما بدك تطبخ هون. هلا البيت بعد عاوز كمان تظبيط، بس يعني ماشي حاله هلا. وانت يا ليديا شو بدي اعمل فيكي؟ اخليكي هون مع البنت؟ مش عارف. على كل حال راح اختم الحلقة داخل البيت هذا. كان يوم طويل جدا، وهذا هو التخت تبع تخت معفن مثل ما شايفين. راح نغير ثيابنا هون قدام ليديا. ليديا ما عندهاش مانع. وهاي وهاي والروب تبعي وهذا السيف، وهذا هو كل شيء هلا فينا نعمله. فهاي وراح نروح ننام. ان شاء الله تكون الحلقة هاي عجبتكم، نرجع بنشوفكم بالحلقة القادمة. إلى اللقاء.